تخيل تصحى من النوم على صوت زلزال وتكتشف انه مش زلزال، ده جوزك اللي نايم جنبك، والرد بيكون انا ما بشخرش، مع ان التسجيلات الصوتية وشهادات الشهود وتقارير الأسرة كلها بتقول العكس. الشخير مش بس مزعج، ده ممكن يكون عرض لمشكلة صحية أكبر. النهاردة هنتكلم عن موضوع ناس كتير بتحاول تتجنبه أو تتريق عليه، لكن الحقيقة إنه محتاج اهتمام. هنتكلم عن أسبابه، هل فعلا خطر؟ إزاي نخففه؟ أو ممكن إزاي نعالجه؟ خليك معانا، لأن اللي بيحصل وإنت نايم ممكن يكون بيأثر عليك وإنت صاحي. أهلا دكتور هاني. اهلا دكتور اسامه، اهلا بيك. يعني إيه شخير؟ وليه الجسم بتاعنا بيطلع الصوت ده أصلا؟ الشخير ده مشكله اجتماعيه شائعه بتيجي من احتكاك الهواء في مجاري النفس، سواء المجرى الرئيسي اللي هو الانف او الثانوي اللي هو الفم، وبيتجمعوا في منطقه البلعوم نزولا على مجرى النفس. اي مشكله تشريحيه ثابته او متغيره في المنطقه دي بتحك فيها الهواء فبيعمل صوت اجش اللي هو الشخير. هو كل اللي بيشخروا عندهم مشكلة فعلا؟ ولا ده ممكن تبقى حاجة عادية؟ الحقيقة لا، في جزء لا يتجزأ منه بيبقى حاجة طبيعية. يعني مين فينا لما سافر غير مكان نام في وضعية نوم غلط ما حصلوش شخير؟ لكن هو الشخير 3 أنواع. النوع الأولاني اللي قلناه ده، وده حاجة كلنا بنمر بيها مع الإجهاد مع تغيير المكان. النوع التاني اللي هو نتيجة التهاب مؤقت في مجاري النفس اللي قلنا عليها، واحد عنده برد، جيوب أنفية، لغز ملتهبة. والنوع الثالث اللي هو النوع المرضي اللي احنا بنحاول نحاربه ونعالجه بشتى الطرق اللي هنتكلم عليها ان شاء الله. يعني كده احنا عندنا اسباب عادية وفي اسباب تانية خطيرة. طبعا. طب ازاي نفرق بين الشخير العادي والشخير اللي سببه مشكلة كبيرة؟ الشخير العادي بيبقى فترة قصيرة، يعني ممكن ليلة ليلتين مع إجهاد أو حاجة عابرة. إنما لو اتكرر وبقى الصوت عالي جدا وابتدى البارتنر أو أي حد يلاحظ شريك الحياة يعني إن في انقطاع مؤقت لثواني في النفس، ده بيبقى موضوع سيريس، هو ده اللي محتاج انتباه. يعني ايه انقطاع مؤقت في النفس؟ انقطاع مؤقت في النفس يعني الهواء ما بقاش يعدي من مجاري النفس فترة ممكن توصل لحد 10 ثواني. ساعتها الأكسجين اللي واصل للدماغ بيقل، وساعتها بتبتدي كل المشاكل الناتجة عن متلازمة انقطاع النفس تبان. بيحس بإيه العيان؟ يصحى مجهد، مش مركز، مش قادر يواظب في أعماله بالطريقة العادية. في سواقين بتنام، بتحصل حوادث من الحاجات دي. ممكن اكتئاب، مود يتغير، العلاقة الزوجية تبقى مش تمام، نقرس يزيد، حاجات كلها الإنسان ممكن ما يفكرش إن ليها علاقة بالاختناق أثناء النوم. لكن الحقيقة في، يعني أنا بسميه مثلث الرعب، أهم 3 حاجات هم مشاكل الدورة الدموية ومشاكل الضغط والقلب والجلطات في ناحية، مشاكل ارتفاع سكر الدم في ناحية، وآخر حاجة السمنة، أمراض السمنة. ال3 دول في قلبهم انقطاع النفس الانسدادي، اللي هو انت مخنوق بالليل. لو كسرت موضوع الانسداد ده ممكن جدا ربنا يمنع عنك مشاكل، تحسن الحاجات دي كلها يعني. بالظبط، الامراض دي كلها. طب هو بيبقى عارف ان هو بيختنق بالليل؟ ناس كتير ما بتبقاش عارفه، وبيعتقد ان دي حتى حاجه في العيله، يقول لك انا والدي كان بيحصل له كده فانا عادي. الحقيقه لا، ودي بتبان في ناس لما بيتجوزوا، يبتدي الزوج او الزوجه ياخدوا بالهم ويبتدوا ينبهوهم، ويقول لك انا كل يوم بغير الوضعيه، بقول له بزقه عشان يغير، يمكن رقبته متنيه يتصلح الحال. انما الحقيقه بعد فتره يبتدي انقطاع النفس يبين امراض قويه زي ما قلنا، فيبتدي العيان يدور السبب ايه. يعني مهم جدا الشخص اللي نايم جنب الشخص ده يكون بيلاحظ الموضوع ويكون بينبهه، ويكون بعد كده نروح لدكتور عشان نعرف طبعا. سبب الموضوع، صح كده؟ طبعا. طب هل الوزن ليه علاقة بالموضوع؟ زي ما حضرتك قلت من شوية السمنة فعلا ممكن تعمل المشاكل دي؟ زيادة الوزن درجات، لكن لما الإنسان بيبقى كتلة جسمه عالية قوي، حاجة اسمها بادي ماس اندكس أو كتلة الجسم دي، بتغير حاجات كتير، بتقلل الأكسجين اللي داخلك. يعني السمنة بتقلل التنفس عن طريق إن أنت الأكسجين بيقل، وبالتالي بيطلع حاجة اسمها ثاني أكسيد الكربون والبايكربونات في الجسم،
فبتخلي مركز التنفس الرئيسي اللي هو الدماغ محتاج دايما تحفيز اعلى، فبتلاقي نفسك بتصحى عايز تنام تاني، ما شبعتش، العين يجي يقولك انا جعان نوم، ما شبعتش نوم. وده حاجة شائعة جدا في كل اللي وزنهم زايد. طيب الأطفال ممكن يشخروا زي الكبار؟ بيشخروا، ومن عمر حديثي ولادة بنقابلها، لكن خلينا نقول الحاجات الشائعة أكتر. بنسبة يمكن 90% في الأطفال تضخم اللوستين اللي بيبقوا في حلق الطفل، واللحمية اللي موجودة خلف الأنف. دول أشهر حاجات يعني. دول أشهر حاجات. أدوار البرد والحساسية النشيطة. وأحيانا بقى الحاجات اللي مش شائعة، إن طفل يكون عنده مشكلة في لسان مزمار، طفل يكون عنده ارتخاء في غضاريف القصبة الهوائية. ده بيبقى عيب خلقي وبيبان في الأطفال اللي هم مولودين قبل أوانهم، المبتسرين بنسميهم. ده بينزل كل حاجة طرية، فسهل قوي وهو بيرضع تلاقيه بيتخنق. يعني في حاجات جداً مؤقتة وفي حاجات ممكن تبقى في وراها مشكلة طبية. طبعا. امتى الأم تلاحظ ان لا ده في مشكلة طبية ورا الموضوع؟ لو ابتدى الطفل ما يكسبش وزن، بنسميها failure to thrive، ان هو فشل في النمو، ان هو ما بيزيدش في وزنه، لان هو الاكسجين ده زي انت بتروي نبتة، هو ده اللي بيغذي الدماغ. فلو ما فيش اكسجين داخل للطفل بتلاقي وزنه ما بيزيدش كويس لانه مخنوق، مع ملاحظات تانية بقى متفرقة حسب كل مرض. كل شوية هي بتسمع شخيره يعني. طبعا في اطفال ممكن توصل لدرجة انها تزرق، لونه في السرير يبقى مش كويس، يقوم يتحرك حركات كتير لدرجة بعض الأطفال بتقوم تسجد في السرير، اللي هم كبار شوية 2 و3. فطبعا كل ما كانت الأعراض دي واضحة، لا لازم تكشف وتشوف في إيه السبب، لأن مفيش حاجة رول ثابتة على كل عيان. كل عيان عنده مرض خاص بيه لازم نكشف عليه عشان نعرف إيه المشكلة. طبعا مفيش شك إن الشخير حاجة مزعجة، سواء كان وراها سبب أو مش وراها سبب. طبعا. هل في أمل في الموضوع؟ طبعا. أهم حاجة إن أنت تفكر في الموضوع، يعني العقل ما يعرفوش العين ما تشوفوش. بالظبط. احيانا كتير الناس بتتوجه لتخصصات تانية مش اورينتد، مش ما عندهمش فكرة ان في حد ممكن يكشف على حاجة زي كده اصلا. دي قابلتها كتير. هم مش شايفين ان دي مشكلة اصلا يعني. اصلا يعني بشوف ناس بتقول انا عيلتنا كلها بتعمل كده فده العادي، وده مش صحيح. لازم الانسان يفكر لا انا محتاج اتوجه للدكتور انف واذن متخصص في الحاجة دي عشان يقدر يفيدني، عشان نتأكد هل دي حاجة عادية ولا في مرض وراها. بالظبط. طب يعمل ايه الدكتور؟ طبعا اول حاجة احنا لازم ناخد تاريخ المرض من اوله، زي ما قلنا كل عيان غير التاني، الشكوى بتاع العيان بتفرق، ده الدليل بتاعك. بنبتدي نفحص فحص مبدئي في العيادة بالمنظار، وقد يرتقي احيانا ان احنا بنعمل حاجة اسمها منظار نوم. منظار النوم ده حاجة رقيقة جدا رفيعة جدا، تدخل من مجرى الانف. العيان بيبقى نايم شوية، يعني واخد مخدر خفيف جدا في اوضه العمليات، بحيث ان احنا نعمل زي سيميوليشن او محاكاه للانسان وهو نايم. بندخل بنشوف مجرى النفس كله ايه اللي مسدود. طبعا ناس كتيره جدا ما بتحبش الحاجه دي، بيخاف يخش عمليات لمجرد ان احنا هنشخص، فبنطلع سلمه في التشخيص. بنعمل حاجه اسمها دراسه نوم. دراسه نوم ده حاجه سيمبل جدا، حاجه قد موبايلك بتوصل باسلاك معينه وسنسورز، وبنقيس من خلالها الانسان نام كام ساعه، خد كام نفس، شخر ولا لا، اتخنق ولا لا، الاكسجين في الدم كان عامل ازاي، ضربات القلب، حركات العضلات، حركات التنفس، رسم المخ، رسم القلب. كل ده بيتهضم ويديني تقرير شافي وافي عن وضع المريض ده، واحنا واقفين في انهي ليفل. لان في ناس بتشخر بس، انما في ناس بينقطع النفس تماما وبدرجات. ودي اهم حاجه اللي نشخصها، لان مشاكلها كتير، من ضغط عالي ومن مشاكل في القلب ومشاكل تصلب الشرايين بسبب الموضوع ده. بالظبط. انا شخصت مشكله انقطاع التنفس، ازاي اعالجها؟ ايه العلاجات اللي عندنا عشان مشكله انقطاع التنفس؟ لو الانسان وزنه كويس زي ما قلنا من شويه، كتله الجسم بتاعته قليله، يعني ممكن يكون عنده شويه ضعف في العضلات، بنعمل تمارين لتقويه البلعوم. تمام. تقويه البلعوم دي مش حاجه سهله ومش كل الناس بتحتاجها. تمارين زي ان الانسان يطلع لسانه لقدام
ويشده لمدة 5 ثواني ويكرر ده 3 مرات، ان هو يزق لسانه على خده اجينست ضد الخد يمين وشمال، او يلزق اللسان في سقف الحلق، او يلزق اللسان في سقف الحلق ويحاول يبلع. كل دي تمارين محاولة لتقوية عضلات البلعوم، لان دي عضلة لا ارادية صعب ان انت تمرنها بسهولة. حاجة التانية، لو انت عندك امراض عامله لك التهابات في مجاري النفس اللي قلنا عليها سواء الانف او الزور، لازم نعالجها. لازم نعالجها. ومن اشهرها وناس كتيره جدا بتستغرب ان احنا بنعرف ارتجاع المريء الصامت. الصامت اللي هو ملوش اعراض اثناء النهار زي الحموضه والحرقان، لكن بتصحى الصبح ده حصل ارتجاع وعامل لك التهابات مزمنه في جدار البلعوم، وده بينتج بعد كده عنه مشاكل التشريح. زي ايه؟ ان العضلات دي بترتخي، زي واحد كده عنده كرش، العضله ريلاكسد ارتاحت قوي، فالزور كمان العضلات اللي فيه بترتاح، فكأنه بيضيق المساحة. فبيضايق. لما تيجي بقى بتنام بتفقد قوة العضلات، كل حاجة بترتاح، تلاقي العضلات بتاعت البلعوم قربت على بعض. ويا سلام بقى لو في لوستين متضخمين يقربوا على بعض ويسدوا النفس اكتر. فاحنا بناخد كده ايه، كل نعرف ليفل إيه لوحده، السبب. كل ليفل لوحده. الفحص بالمنظار بيوري لك اي مشاكل تشريحيه او التهابات في مجرى الانف، زي مثلا حساسيه مزمنه، لحميات في الجيوب الانفيه، غضاريف متضخمه، دي بتتشيل على طول حاجز فالدنيا انفي معوج. بتتحسن. طبعا حسب بقى ايه السبب يبقى العلاج. كانوا بيعلمونا زمان في الأطفال إن الطفل اللي عنده لحمية ولو ما اتعالجتش قبل 4 سنين ممكن دي تأثر على مستوى الذكاء بتاعه. ده صحيح. ما انت الاكسجين لما بيقل تغذيه الدماغ، لان الدماغ ده الغذاء بتاعه جلوكوز واكسجين. جلوكوز احنا بناكل نشكر ربنا، اما الاكسجين فده لازم نكون بناخد نفس وبناخده صح. لو قل مع الوقت شغل الدماغ ووظيفته بيقل، ان كان طفل ولا كبير. الناس اللي عندهم مشكلة توقف النفس أثناء النوم دول إيه علاجهم؟ حاجة جراحية ولا أجهزة معينة بتركب؟ مشكلة توقف النفس درجات، وفي بعض الناس بينفع معاهم حل ما ينفعش مع غيرهم. فاحنا لو الدرجة بسيطة بنقول للعيان اعمل تمارين، افقد وزن، ظبط وضعية نومك، راعي معدتك، عالج الحساسية، نام على جنبك ما تنامش على ظهرك، حاول ان انت تتعشى بدري 3-4 ساعات قبل ميعاد النوم، وبعدين لو كل العب ده رياضة. ما تحسنش بعده العيان نعمل إيه؟ لو ما تحسنش يبقى احنا بنشوف العيوب التشريحية الموجودة، وبنشوف الفحص سواء منظار النوم او الفحص اللي عملناه اللي هو دراسة النوم بيقولوا لنا ايه، وبناء عليه بنطرح عليه الحل. لكن هقول لك كده شائعا اكثر الحلول شيوعا وبتناسب ناس كتير وبتعمل تحسن من 75 ل 95%، حاجة اسمها سيباب أو العلاج بالأكسجين الإيجابي المستمر، وهو أنواع سيباب وإيباب وبايباب. مش زي هنخش جهاز في تنفس تفاصيل. صناعي بيدي هواء مضغوط كده بطريقة بالظبط، معينة. كأنك لابس ماسك طالع منه خرطوم على جهاز بيطلع هواء على قد أنت محتاج قد إيه عشان تفتح مجاري الهواء اللي بتتسد منك وانت نايم. وده بيعمل تحسن عظيم جدا وبيحافظ على الصحة في الناس اللي مش بتقدر تعمل عمليات لسبب أو لآخر. يعني احنا بنسيب العملية دايما لآخر المطاف إلا إذا إيه العملية اللي ممكن نعملها عشان نتخلص من الشخير؟ هي مش عملية واحدة، لأن الشخير بيحصل على كذا مستوى زي ما قلنا، الأنف، البلعوم، الحنجرة، تمام؟ فأنت لو عندك أي حاجة في دول محتاجة عملية يبقى العملية بنظبطها على حسب المريض. يعني مش هتجيب واحد عنده حاجز أنفي معوج بمجرد ما يصلحه الشخير يروح وقطاع النفس يروح، زي واحد عنده ترهل في سقف الحلق وترهل في البلعوم وتضخم في اللوستين، أو زي واحد عنده لسان المزمار كبير. كل واحد غير التاني، فأنت مفيش عملية ثابتة. كان زمان بيعملوا حاجة اسمها U3B أو إن احنا بنقص سقف الحلق باللهاه عشان نوسع الدنيا يعني. يوسع الدنيا. إنما الحقيقة دلوقتي بقى مشاكلها كتير وعليها اختلاف ما بين دكاترة أنف وأذن نفسهم. تعرف إن الشخير ممكن يكون مؤشر على مشاكل صحية كبيرة زي انقطاع التنفس أثناء النوم، ودي حاجة خطر
جدا، لأنه بيرفع ضغط الدم وبالتالي بيزود خطر الإصابة بأمراض القلب والسكتة الدماغية. 90% من الناس اللي عندهم انقطاع التنفس أثناء النوم ما يعرفوش إن عندهم مشكلة، فبيناموا ويشخروا ويفتكروا إن ده عادي، لكن الحقيقة عكس كده تماماً. زي ما قلت، تعرف إن الشخير عند الأطفال بيقلل من جودة نومهم وبالتالي بيأثر على نموهم الجسدي والعقلي. فبعض الأطفال بيشخروا وبيكون عندهم سلوكيات زي التشتيت وعدم التركيز، وده أكيد بيأثر على تحصيلهم الدراسي. فمهم إننا نعرف السبب بدري ونكون بنعالجه. الشخير بيحصل بس للكبار؟ لا مش صحيح، ده بيحصل في الأطفال وفي حديث الولادة كمان. النوم على الظهر بيقلل من الشخير، صح ولا غلط؟ لا بيزود الشخير. اللسان بيقع بالجاذبية فبيقفل لك مجرى النفس. كل اللي بيشخر عنده مشكلة صحية كبيرة؟ لا مش شرط، في أحيانا شخير بيبقى معقول وفترة قصيرة ما بيعملش مشكلة. لما تخس الشخير ممكن يقل؟ طبعا، كل 5 كيلو بيفرقوا مع الإنسان في بيفرقوا النفس. قد إيه تقريبا؟ مش حاجة ديفنت لأنها في عوامل تانية كتير، إنما القاعدة إن أنت بتقلل الدهون اللي ضغط على مجرى النفس في الرقبة، وده بيعمل لك تحسن جزئي. كوباية كحول قبل النوم بتقلل الشخير؟ لا بتزود، لأنها بترخي العضلات زيادة. ليلى جوزها بيشخر وبسبب الشخير ده هي مش عارفة تنام وابتدت علاقتهم تتأثر. إيه رأيك؟ لا ده غالبا بيبقى موضوع قديم. طالما أثر على النفس والعلاقة الزوجية يبقى الموضوع قديم، لازم بيكشف على طول، بيعمل منظار، ولو في فحوصات تانية مطلوبة يعملها على طول علشان يرجع الخطوتين اللي طلعهم دول. يعني أكيد في مشكلة. فإحنا طبعا. رامي بيصحى كتير بالليل ومراته بتقول له إن نفسك بيقف بالليل، يعمل إيه رامي؟ ده شبه متشخص، ده لازم على طول يدخل يعمل دراسة نوم، ولو وزنه مش كبير يعني أنا رأيي العمليات بتحسن حاجة دي قوي. سيدة بتسأل بتقول إن طفل 6 سنين، عندها طفلها 6 سنين عنده مشكلة الشخير ومعاه كحة ناشفة، ولما تيجي تصحيه الصبح مش بيصحى بسهولة. بنسبة عالية جدا ده بيبقى عنده لحمية متضخمة خلف الأنف، وبيبقى متراكم عليها إفرازات وهي السبب في الموضوع ده. بياخد علاج للالتهاب يهدى، لكن الحقيقة طالما كبرت الحجم ده بيعوز استئصال للحم. عارفين احنا كائنات علاقاتية، يعني محتاجين للعلاقات، محتاجين لناس في حياتنا. حتى الانطوائي محتاج لناس بس عددهم قليل شوية. الاحتياج للعلاقات لو اختفى ده بيتشخص مرض، بيتصنف مرض اسمه التوحد. طول الوقت احنا محتاجين ناس في حياتنا، لكن الناس دول في أوقات مش بالضرورة يكونوا زي ما بنتمنى. في اختلافات وخلافات واحتكاكات ومشكلات في العلاقات، وطبعا مش الحل دايما هو اني ابعد، ده اخر حل. انما ممكن افكر في اني اتحمل الاخر واتفهمه واتعايش معاه. خلونا شوية نتكلم عن احتمال الاخر. يعني ايه اتحمل الاخر؟ احتمال الاخر مش معناه انك توافق على كل حاجة اللي قدامك بيقولها او بيعملها، ولا انك تتنازل عن مبادئك. لكن احتمال الآخر ببساطة معناه إنك تدي مساحة للشخص اللي قدامك إنه يكون مختلف عنك في رأيه وفي طريقة تفكيره، في خلفيته، في قيمه، حتى في طريقة حياته. معناه إنك تكون مستعد تسمعه بجد وتحاول تفهم وجهة نظره حتى لو كنت مش متفق معاها. طب ليه احتمال الآخر مهم قوي في حياتنا؟ احتمال الآخر ليه فوائد كتير في حياتنا وفي علاقاتنا. أولا هو بيقلل الخلافات والمشاكل. لما بتكون مستعد تسمع وتفهم وجهة نظر مختلفة، ده بيقلل كتير من الخناقات والمشادات اللي بتحصل بسبب الاختلاف في الآراء. كمان بيقوي العلاقات. لما اللي قدامك يحس انك بتحترمه وبتحترم رأيه حتى لو مختلف، ده بيخلي العلاقة ما بينكم أقوى وأعمق. كمان بيوسع مداركنا. لما بنسمع لوجهات نظر مختلفة بنتعلم حاجات جديدة وبنفهم الدنيا بشكل أوسع وأشمل. ممكن نكتشف ان في اكتر من طريقة صح عشان نفكر او نعمل حاجة. كمان
احتمال الآخر بيخلينا متسامحين أكتر. لما بنفهم إن الناس بتيجي من خلفيات مختلفة وليهم تجارب مختلفة، ده بيخلينا متسامحين معاهم ومع أخطائهم، يعني بنلتمس لهم الأعذار. احتمال الآخر بيخلق مجتمع أحسن. لما كل واحد فينا بيحترم اختلاف التاني، ده بيخلي المجتمع اللي احنا عايشين فيه مكان أحسن وأجمل. بس في الحقيقة احتمال الآخر أوقات بيكون صعب. طيب هل في أسباب بتخلي الموضوع ده صعب، أو في أسباب بتخليني مش قادر أتحمل الآخر؟ طبعا ممكن حاجات أو أسباب ليها علاقة بالتربية والنشأة. ممكن نكون اتربينا في بيئة بتقول إن رأينا هو الصح وإن أي رأي تاني هو غلط. ممكن ما أقدرش أحتمل الآخر خوفا من المجهول. الاختلاف بيحسسني بعدم الأمان، أو إن إحنا مش فاهمين اللي قدامنا فبيخلينا نقاومه. ممكن من أسباب إني مش قادر أحتمل الآخر هو إني متعصب لرأيي. كل واحد فينا بيكون مقتنع برأيه وشايف إن هو الصح، وده بيخلينا مش مستعدين نسمع أي رأي تاني. كمان التجارب السلبية، يعني لو مرينا بتجارب سيئة مع ناس مختلفين عننا، ممكن ده يخلينا متحفظين ومش مستعدين نتحمل أي اختلاف تاني. كمان من أسباب عدم تحمل الآخر الأحكام المسبقة. في كتير مننا بيكون عنده أفكار مسبقة عن ناس معينة بناء على خلفيتهم أو معتقداتهم، ومن الأول ده بيخلينا مقفولين، مش قادرين نتعامل معاهم بانفتاح. السؤال هنا إزاي نقدر نكون ناس بتحتمل الآخرين ومنفتحين عليهم؟ موضوع كالعادة محتاج تدريب وممارسة، لكن في خطوات ممكن تساعدك بشكل عملي. اسمع بإنصات، استمع. الاستماع هنا معناه انك انت مركز مع اللي قدامك، انت مركز معاه بجد علشان تفهمه، مش بس بتسمعه وخلاص او بتسمعه عشان ترد عليه. الحاجة التانية، حاول تفهم خلفية الشخص. فكر في الظروف اللي ممكن تكون شكلت من طريقة تفكيره وقيمه. اطرح أسئلة. لو في حاجات مش فاهمها في كلامه اسأله بهدوء عشان تستوضح. اعترف كمان ان مفيش حد معاه الحق المطلق، كل واحد فينا عنده جزء من الحقيقة، واحتمال الآخر بيخليك تشوف الصورة بشكل أكمل. حاجة كمان تساعدك في انك تحتمل الآخر هو انك تركز على الحاجات المشتركة. حاول تلاقي الحاجات اللي بتتفقوا عليها مع الشخص اللي قدامك حتى لو كنتوا مختلفين في حاجات تانية. كمان خليك متواضع، اعترف انك ممكن تكون غلط وان رأيك مش هو الرأي الوحيد الصح. ونصيحة كمان، اتعلم من الاختلاف. بص للاختلاف على أنه فرصة تتعلم حاجة جديدة وتوسع مداركك وأفكارك. خليك صبور. طريقة التفكير مش هتتغير في يوم وليلة. انت محتاج انك تكون صبور مع نفسك ومع الآخرين. عايز أقول لكم ان احتمال الآخر مش ضعف، بالعكس دي قوة بتخلي حياتنا وعلاقاتنا أغنى وأكثر سلاما. لما بنفتح قلبنا وعقلنا للاختلاف بنكتشف عالم أوسع وأجمل. أشوفكم على خير. تحدي الحلقة النهاردة عن واحد كانت مراته دايما بتشتكي من صوت شخيره العالي وتقول له مش عارفة انام منك، وهو نفسه كان بيصحى من النوم تعبان وحاسس انه مرتاحش ومخه كأنه مش صافي طول اليوم. فضل كده فترة لحد ما ابتدى يدور ويغير في شوية حاجات بسيطة في نومه. أول حاجة عملها إنه قرر ينام على جنبه بدل ما ينام على ظهره. تاني حاجة عملها عشان هو مليان شوية ابتدى يخس ويلعب رياضة. وتالت حاجة لأنه راجل مدخن قرر إنه يوقف تدخين قبل النوم. وبعد كام يوم مراته قالت له صوتك بقى أهدى كتير ونومك بقى أريح، وهو كمان حس بفرق، بقى يصحى نشيط ومركز في شغله. تحدي الحلقة، لو انت بتشخر أو حد قريبك بيشخر، جرب الحاجات دي ولمدة أسبوع واحد بس. نام على جنبك بدل ظهرك، وياريت تلعب رياضة وتحاول تخس، وابعد عن التدخين لو انت مدخن قبل النوم. شاركني على صفحة البرنامج لو فعلا حسيت بفرق. ساعد نفسك تنام أفضل، لأن نومك مش بس ليك، ده راحة كمان للي حواليك. الشخير ده حاجة طبيعية ومش خطر، خرافة ولا حقيقة؟ خرافة طبعا، دي حاجة ممكن تبقى مؤذية جدا للصحة.
الاجهزه اللي بنلبسها على الانف زي السي باب اللي هو تنفس ويدي هواء مضغوط، دي ممكن تعالج الشخير نهائيا. هي بتمنع الأذية بتاعته، لأن أنت طول ما أنت لابسه ما عندكش اختناق، فما عندكش المشاكل. لكن وانس إن أنت سبته كل حاجة بترجع، لأن التشريح أساسا مش كويس. فهي حل موازي للحلول الثابتة اللي هي العمليات. الستات ما بيشخروش زي الرجاله. لا، بيشخروا في حالات كتير، لكن بشكل عام الرجالة أكتر كتير يعني. الشخير ده ملوش علاج وهيكمل معانا طول العمر. لا، الشخير ليه علاج. في ناس بتتحسن بنسب عالية جدا وبتعيش حياتها كويس جدا بعد أي تدخل سواء بجهاز أو بعملية. عايزين حضرتك تدينا في دقيقة روشتة للشخير. افقد وزن، العب رياضة، راعي معدتك، عالج الأنف لو فيها التهابات، وضعية النوم لازم تنام على الجنب أو ارفع السرير بزاوية 10 درجات بقدر الإمكان بشكل دوري. اعمل فحوصات، طمن على وضع القلب والصحة العامة. لو الموضوع مش متحسن بعد كل ده، اكشف. في فحوصات أدق، في نتائج أسهل دلوقتي من زمان، وفي علاجات أسهل من العمليات. ما تتأخرش، لأن الحاجة في الأول علاجها بيبقى أسهل. شكرا دكتور هاني. شكرا يا فندم، شرفت بيك. بركة من بركات ربنا اللي ادهاني، ويمكن اداها للكثير من المشاهدين، انك تقدر تنام. يعني كون اني بقدر انام في الطيارة مثلا او في القطار، ده بركة ربنا باركني بيها خلال السنين اللي فاتت، ومن غير كده ما كنتش هقدر اكمل ابدا. ففي نظري وفي نظر كلمة الله النوم بركة. هقرأ لك الآية الأشهر في هذا الموضوع في مزمور 127، بيقول: باطلا هو لكم، عدد 2، أن تبكروا إلى القيام مؤخرين الجلوس آكلين خبز الأتعاب، لكنه يعطي حبيبه نوما. عارف إن في مفسرين قالوا إن معنى الآية يعطي حبيبه وهو نائما. على فكرة حاولت أبحث وشفت ناس بيعرفوا العبري، لقيت إن معنى الآية دي إن من بركات ربنا إن يديك النوم بتاعك يتظبط. وربنا لما يمنحك السلام، سلام مع الله وسلام الله وسلام المسيح الشخصي، يضبط لك نومك. أو بعرف ناس مش بيناموا كتير، بس بيناموا عدد قليل زي ما بيقول الكتاب برضو، يلذ نومك. وبرضو آية تاني في كلمة الله بيقول: نوم المشتغل حلو. أي إن النوم بركة، إن عطية من الله، يعطي حبيبه نوما. فلو أنت مضطرب مش بتقدر تنام، يقول لك أنا مش قادر أنام، أنا مش قادر أنام، أنا عندي أرق يا عم، أنا بفكر في الولاد والبنات والفلوس. تعال للمسيح، تعال للمسيح يديك سلام ويديك نوم، يلذ نومك كما هو مكتوب، أو نوم المشتغل حلو. ولكن طبعا من الناحية التانية في نوم غير مناسب، في مرض أرق. بعض الناس عندهم هذا المرض، ناس ناموا في وقت غير مناسب. مثلا في الكتاب يقول: الابن المخزي ينام في الحصاد. يعني تبقى البيت كله بيحصد، وطبعا بتكلم روحيا، حصاد يعني فرصة كرازية في نهضة في الكنيسة، أو ناس بتدرس كلمة الله، أو ناس بتحضر كنايس أو خدمات أو اجتماعات، أو وانت نايم. أنا مش هروح القداس الصبح علشان أنا عايز أنام. لا، هنا بقى النوم يعتبر نوم في وقت غير مناسب. سؤال هذه الحلقة: اذكر مين اللي في الكتاب ناموا في أوقات مفروض ما يناموش فيها. أقول لك بسرعة بعض منهم. مثلا شمشون نام في وقت ما كانش مفروض ينام فيه، نام على رجلين دليلة وقلعت له عينيه. مثلا إشبوشث الملك نام واتقتل. مثلا يونان نام جوه السفينة، والنوتية اللي هم عباد الوثن قالوا له: يا عمي كل واحد بيصلي لإله وانت ازاي نايم؟ فيونان نام في وقت غير مناسب. التلاميذ في كذا موقف، مثلا في التجلي ناموا. تخيل الرب يسوع ظهر بمجد وظهر موسى وإليه ودول ناموا. كمان في بستان جثيماني ناموا التلاميذ، ولهم: أما قدرتم أن تسهروا معي ساعة واحدة. كمان عندك سجان فيليبي
ناموا لما كان بولس وسيلة بيصلوا في أعمال 16، نام وبعدين لقى المساجين يهربوا وكان ينتحر فنام بطريقة غلط. كمان أفتيخوس في سفر الأعمال أصحاح 20 كان الرسول بولس بيوعظ وهو نايم على الطاقة، نصه بره ونصه جوه. فمن جهة في بركة النوم أشكر ربنا على السلام اللي بيديهولك، ومن جهة تاني اوعى تكون نايم عن خلاص نفسك، اوعى تكون نايم وقت الحصاد، لكن اصحى، اسهروا وصلوا لألا تدخلوا في تجربة. اصحى لخلاص نفسك وصلي معايا، قول له يا رب يا ما أهملت يا ما نمت، انت مت بدالي، تحصل على الحياة الأبدية، تحصل على السلام، وساعتها تتمتع بالآية اللي بدينا بيها ان النوم عطية من عند ربنا، يعطي حبيبه نوما يعطي حبيبه سلاما. أتركك إلى حلقة قادمة من برنامجك الروشتة. في ناس بتشخر وفي ناس تانية بتتأذى من الشخير، وفي ناس حياتهم كلها بتتغير وهم نايمين ومش واخدين بالهم. الشخير مش عيب ومش حاجة نتكسف منها، بس السكوت عنه هو الخطر الحقيقي. لو لاحظت انك بتشخر او حد من اهلك، اسأل، افحص واعرف السبب. يمكن تكون دي خطوة بسيطة تغير نومك وتريحك وتريح اللي حواليك كمان.